صباح الخير البنات، كي راكم؟ توحشتكم ورجعت لكم فيديو جديد. قبل ما نبداو في الفيديو ما ننساش الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. البنات انا درت لكم فيديو فيه روتين خرجه ومشتريات، ان شاء الله يعجبكم. قبل ما نبداو فيه نشكر البنات اللي دخلوا في الفيديو ديالي السابق، خلاو لي فيه كومونتيرات، خلاو لي قالوا كلام زوين، شكرا لكم بارك الله فيكم. الحمد لله كان فيه نصيب من التفاعل. قناة ديالي بدات ترجع، ان شاء الله ترجع اقوى من اللي كانت، وشكرا حتى اليوتيوب اللي ولا يقترحها في les vidéos، لان كانت متوقفه حتى في اللحظة هذه. وليت كنحط الاسم تاع القناة ديالي في اليوتيوب نشرشي عليها ولا يظهر، وهذا بفضلكم وفضل الله سبحانه وتعالى. نبداو في الفيديو ديالي. هنايا كنت نضت بكري، درت القهوة، كانوا عندي الخدامين، نضت 6:30 البنات. هنا كنت درت لهم القهوة وخرج با الصوينيه وجبالي وغسلت المينات وكنا خارجين. هنا كنا رايحين للرمشي نشري بعض الاغراض، و كما راكم تشوفوا ما فوتناش directement للرمشي، فوتنا لزناتة، قضينا بعض الاغراض تماني وزدنا. ما صورتش نهائيا، كانت الحالة الله غالب، كيكونوا معنا الناس ما نقدش نصورهم. هنايا مشينا نيشان البازار التاج. رحت ما كنتش ناوية البنات نشري نصرف، لكن كي جبرت الاسعار عجبوني، ما نكذبش عليكم الاسعار عجبوني غاية الغاية. شريت اي حاجة كانت خاصتني. وهنا كنا نتشاوروا est-ce que كيما انا ولا لا. انا اي حاجة خصني نشوف، والاب والام تاعي قبل ما يرفدوا حاجة حتى يشوروني نشري هادي نديو هادي ما نديوش هادي. هنا كيما هذاك الام ما بغات تدي، وانا قلت لها لا لا نديو هذا تاع الترقاد. البنات شكون اللي تعرف هذاك النساء اللي يصبنوا الفراش بكل احترام، هذيك خدمة شريفه، ربي يعاونهم وربي يقدرهم. عندها الرقم تاعهم ولا عندها la page ديالهم، تحطالي في ال commentaire، ولا ما قدتش راكم عارفين الفيسبوك نتاعي ما هو ايلا ايزادورا، تجيو تخليه لي تماني ان شاء الله. واني حاله فيسبوك جديد بالاسم نتاع هذه القناة جزائرية وافتخر، ان شاء الله غادي نبدا نبارطاجيه فيه كل les vidéos نتاعي، ومرحبا بكم فيها. هنا كنا نشريو البنات مشتريات، ان شاء الله غادي ندير لكم غير هكا، ما صورتش بزاف باش ما يجينيش الفيديو طويل بزاف، ونوريكم كامل المنتجات اللي شريتهم في المنزل. هنا كنا نشوفوا ال pâté البنات، انا ال pâté ما داوتيش معاه بزاف، نبغيه في الشتاء، في فصل الشتاء. اليوم نخاف منه صراحة راحة. هنا كل واحد كنت شريت فرماج، انا شريت الفرماج النوع اللي نبغيه، وشريت شوية قوده نخلط باش كي ندير البيتزا تجيني معلكه، ولا ندير به les gratins كذلك يجيني حاجة شابه. هنا راني قلت لكم في الاول الفيديو ما تنسوش تفعلوا جرس نتاع القناة، هو اللي ليه العمدة، ما تنساوهش البنات. و les abonnés جدد والله الف الف مرحبا بكم في قناتي، قناة جزائرية وافتخر. واللي راهم يجيو عندي ويكومونتيو لي في les vidéos اللي سابقا ويقولوا لي انتيا من المغرب، لا لا انا من الجزائر، ومرحبا باي اي اخ ولا اخت من دولة شقيقه ولا من دولة اخرى، مرحبا بكم في قناتي. هذه هي. هنا كنت نوريكم الفرماج، انا كنت حبيت نشارك معكم كل تفاصيل علاش اللي عجبتني فيها الاسعار. هنايا شريت الفرماج اول مرة سييته وما ندمتش عليه، كان خرج بنين والله. كل واحد كشي يحب، انا كنت نشري دايما هذاك وبغيت نسيي. الانسان مليح مرة مرة يسيو السعر نتاعه، كان هو اللي شدني ليه 20,000، شريته وسييته وما ندمتش. هنا القهوة كانوا دايرين له promotion، كان زميل سريعة الذوبان، انا ما شريتش منها. هنا كنا وصلنا للدار، نوريكم كلشي المنتوجات اللي شرينا. شريت الزيت، شريت جوج نوعيات، شريت هذا نتاع القليان وشريت نتاع السلاطه. الام تاعي كانت حابة الكعك، شرات هذا، هي تبغيه. هنا شرينا القهوة، هاد النوعية حنا نحبوها نستعملوها بزاف. شوفوا نبغيها. ال gaufrettes للاطفال، مايزينا الام نتاعي باش ندير لهم الحلويات قالت لي نشريو مايزينا. شريت الفرماج زوج نوعيات كما قلت لكم. هنا ال thon البنات، ما نذكر لكمش الاسعار. هنا بنيه ال sachet نتاع la poubelle عزكم الله. اومو الترقاد. الفرماج شريت هاد النوعية، شريت جوج الصغير والكبير. هنا شريت الكسكس الخشين سباغيتي، وشريت هذاك تاع الشتا ولا الشهية. دوك كي ندير الفيديو نتاع ان شاء الله الوصفة نتاعها راني نشاركها معكم. انا ما نعرفش، الام نتاعي قالت لي نعرف لها، ودخل الام نتاعي توريني. هنا شريت الروز، شريت جوج، شريتو 15 mille البنات. هنا نقول السعر نتاعو 15 mille، 15,000 الروز هذا. شريت الحمص. هذا هو المصروف اللي شرينا البنات. هو شحال جاتني 425,000. شكرا لكم، شكرا للدعم اللي راكم تقدموه لقناتي، شكرا لكم، نحبكم بزاف ونموت.